خوتي، السلام عليكم، معكم ايوب مرة اخرى. اليوم ان شاء الله غادي ندوزو ل 3D، donc غنتعلموا les outils ديال 3D ومن بعد نديرو des dessins ونخدموهم مجموعين ان شاء الله. donc اول حاجة غادي نشوف معاكم هي extrusion. donc باش نرسمو 3D خاصنا ثلاثة ديال les barres d'outils. عندنا la barre d'outils اللي كنشوفو هنايا modélisation، اللي فيها les outils ديال 3D. عندنا la barre ديال les vues، donc بغينا نشوفو ال dessin من الفوق، من التحت، من الجنب et cetera، و style visuel. غادي نشوفو هادشي بشوية بشويه. donc باش نفهمو شنو هي extrusion، عندنا رسم par exemple، عندنا واحد الحيط كنشوفوه من الفوق، كيفاش غادي يبان لينا؟ نرسم واحد ال rectangle، نديرو les cotes ديالو، par exemple فيه 200 على 100، zoomer، و l'épaisseur ديال هاد الحيط هي 5، entrée. donc هذا حيط. donc غنديرو الباب، غنديرو aléatoire. المهم نفهمو حنايا شناهي entrée، شناهي extrusion. ajuster، entrée، حيد هذا، هذا، هذا. donc اول حاجة خصني نرجع هذا surface، يعني تكون عامرة من الوسط، حيت تجبان ليا ما عامراش. donc كندير région، كاينه في barre dessin région، كنكليك على région، تنكليك، كنسيليكسيوني، entrée. donc فاش غنجي نكليكي هنايا غادي objet واحد. غادي نبدل ال vue isométrique. donc كما تلاحظوا في المعلم تزادني X، donc حنا خدامين en 3D. donc extrusion كاينه في barre modélisation، هي هاد المكعب هذا. كنكليكي على extrusion، كنختار l'objet، entrée. donc هنايا soit نديرو aléatoire، par exemple غنكليكي هنايا، soit غادي نطلع بواحد dimension، extrusion 100، entrée. donc هذا هو الحيط en 3D. donc غادي نشوفو style visuel، par exemple هاد style تيبان ليا الحيط ملون. donc بهنايا تنبدلو les vues ديال ال dessin ديالنا. بغيت نشوف dessin من الفوق يبان لي على هاد الشكل هذا، بغيت نشوفو من الجنب، من القدام، من اللور et cetera. donc كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وفهمتوا شنو هي extrusion. غادي ندوزو les commandes الاخرين ان شاء الله في les vidéos الجايين. تنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا j'aime وتبارطاجيو مع صحابكم وزورونا في la page ديالنا Club AutoCAD. دعيو معنا. السلام عليكم.